في روحي لآخر نفس فيا. لما يعني خلص هيك يبطل فيا نفس أنخنق أموت، بعديها بندفن حتى في أرضي، بندفن تحت الزراعة في أرضي. بدي أنا أزرع أنا. ما بدك تسيبي أرضك بالمرة. رغم إنك هلأ كتير بردانة ويمكن جوعانة وما في أدوية والوضع صعب، برضو مش هتطلعي؟ برضو مش هطلع، حضرنا صامدين. هالقد بتحبي فلسطين؟ هالقد أطفال فلسطين ما بتخلوش عنها، زي ما حكت له أغنية أنا دم فلسطيني أنا دم فلسطيني. هذا كلام طفلة حاسة بالبرد والجوع يا شعوب يا عربية ويا إسلامية ويا دولية ويا احتلال. هذه طفلة أنت جوعتها ودمرت بيتها، بتقول لك أنا دمي فلسطيني، صح؟ وبوصل رسالة لنتنياهو ولعدوينه كمان، حسبي الله ونعم الوكيل عليكم، وراح نعلمكم الأدب زي ما انتوا كنتوا هلا بتخلونا نبرد وما تخلوا وتهدموا بيوتنا. احنا حنوريكم نحن لن نستسلم، ننتصر او نمت او لن نظن انها النهاية. سنقابل الجيل القادم والاجيال القادمة، تقف معهم بريطانيا وايطاليا، تقف معهم قوة الارض. نحن يقف معنا الله الجبار الملك القدوس السلام الرحمن المؤمن القوي. نحن معنا الله.